طب شنجات الصح، ازيكم عاملين ايه؟ هو مش في العادي ان انا بعمل رياكت او مراجعة او اي حاجة الحلقة او اي حاجة، بس عشان اركين ليه علاقة بليج اوف ضحك، فاحنا لازم ان احنا نتكلم في الموضوع ده. طبعا انا مسلسل اركين كنت متفرج على السيزون الاول اول ما نزل، كنت متفرج عليه اول ما الثلاث حلقات بينزلوا كنت بشوفهم، وكان عجبني فشخ. كنت حابب السيزون الاول جدا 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 جدا. يعني شخصياتي اللي كانت مفضلة في مسلسل اركين كان فيكتور. شايفه اتظلم، شايفه كان المفروض حقه يبقى اكبر من كده، بس اللي حصل بقى موضوع جيس، وان جيس خد مكانه والشغل ده، وجيس خد كل الاضاءة كلها اتصبت عليه وكده. سيبك من كل الكلام ده، احنا نخش في الحلقة الأولى. الحلقة الأولى بتبتدي أحسن حاجة إن هي بدأت على طول ودخلوا على طول من غير مماطلة ومشادات. فنزعل كيتلين على طبعا وفاة والدتها بالصاروخ اللي جينكس فقعته في البرج في نهاية السيزون الأول. تكملة على طول بيجيب لك أول ما بتخش إن طبعا الأحداث اللي حصلت، مين مات في المجلس ومين اللي لسه عايش، كأنك ما قعدتش سنتين مستني البتاع، كأنك بتكمل على طول، فاهم؟ اللي هو الصاروخ اتفقع وبعد كده دخلوا بقى وجايبين بقى ان جيس ما جرالوش حاجة. وبيشوف بقى ام كيتلين لما هي ماتت والحاجات وقعت عليها وبتاع ومش عارف ايه والشغل ده. طبعا اول ما بيشوف صاحبه فيكتور بيتجنن، لان هو عارف ان هو اللي هو عمله معاه، قصده او من غير قصده بقى، هو عارف اللي هو عمله معاه وقد ايه هو كان اناني، وفيكتور ما خدش حقه. طبعا حس بالذنب جامد، شال فيكتور جري بيه على المعمل، راح طبعا على هيكتور كان شغال عليه، مش فاكر اسمه ايه بصراحة، هيكساجون ولا مش عارف اسمه هيكسا ايه كده، اللي موتت صاحبته في السيزون الاول، مش فاكر اسمها برضو. انا وحش مع الاسماء فشخ بجد، وحش مع الاسماء. ولما دخلوا المعمل لقى ان الهيكساكور وهو في تفاعل ما بينهم، فهو يعني على قد ما يقدر بيحاول يساعد، لان هو مش عارف هو يساعده ازاي. فقربوا من الهكساكور وبوم. طبعا اعتقد هو الهكساجون بقى حاجة واحدة، بس ما نعرفش اتغير في شخصيته، الهكساكور هتغير فيه، محدش عارف لسه ايه اللي هيحصل. بننتقل بقى للاحداث بقى بعد كده، اللي هو جايبين بقى المدينة وهم بقى بيعملوا مؤتمر كبير بسبب الناس اللي ماتت والصاروخ اللي اتضرب. ميل بتلقي الخطاب بتاعها الفشيخ عن قد ايه الدنيا حزينة بعد اللي حصل، ولا بلا بلا. بتخش بقى الجماعة بتاعت زون، اللقطة دي بصراحة جسمي اشعر فيها. بينزلوا بمنطاد وبيطلع شخصية كده أول مرة أشوفها معاها منشار معمول من الكيميتك ولا معرفش معمول من ايه. بتبدأ بقى الدعمشة تشتغل، وطبعا هما مبيبقوش مستعدين أصلا، فالدنيا بتشتغل. أسلحة الهيكستيك كانوا شايلينها عشان قالوا ان هم مش ناويين ان هم يستخدموها تاني، فما كانوش مستعدين. المعركة دي كان ممكن يبقى فيها خسائر كتير، بس الحتة ظهور أمبيسا والرجالة بتوعها في الرايت تايم، الموضوع ده أنقذ الوضع. أنا كنت بص هطير من الجنان في الحتة دي. فكك بقى من حوار ان احنا مش هنستخدم الهيكستيك في الحرب بقى والشغل ده. الهيكستيك ده التقنية اللي كان مطورينها فيكتور وجيس مع بعض. قال لك لا ده مش هينفع، لازم نحارب وبتاع. فجيس قال لك بس، راح داخل على المختبر بتاعه معلم، ودق دق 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 دق، عمل لكيتلين بندقية هيكستيك خطيرة كده بتجيب من على الدائري المحور، وهوب دخل عمل لكل الناس اللي معاها أسلحة، وعمل لفاي البوكسات بتاعتها. فاي طبعا ما كانتش عايزة تنضم للشرطة بتاعت بيلتوفر، لأن هم قتلوا عيلتها. بس طبعا عشان خاطر كيتلين وعشان خاطر تبقى جنب كيتلين، قالت لك لا. راح عمل لها القفازات بتاعتها اللي هي بتستخدمها دي. وبس كيتلين قالت لك احنا عندنا خطة، هننزل تحت وهنجيب جينكس في شوال. تيجي في اخر الحلقة سنجد ماشي راح لقى مكان كده فيه ذئاب. اعتقد دي هتبقى بداية وورويك از فاندر، مش عارف لسه، بس اعتقد ان هي دي هتبقى البداية. هو سنجد كان ظهوره في اخر الحلقة بس كنوع من انواع التشويق كده بقى، وهوب تيك خش عليا. وفي الاولى خش عليا بقى يا عم الحاج بكل جديد، اعمل لايك فولو دحرج المسا، كومنتك يا عم الحاج عشان نكمل المحتوى اللي بيتعمل ده. كومنتك. بيبان الزعل على جينكس طبعا عشان سيليكو، عشان هو مات وكده، وجينكس كانت بتحب سيليكو. بيظهر بقى بعد كده ان الدنيا طبعا في زون اتلخبطت، لان سيلكو يعتبر كان ماسك كل حاجة. لما سيلكو مات كله بقى عايز يمسك هو مكانه، وده عايز يمسك وده مش عارف عايز ايه وده عايز ايه، فحصلت لخلخة كده في الحكم بتاع زون تحت. بنشوف بقى احنا هنا جينكس طبعا وهي ماشية، كله عايزها طبعا، كله بيدور عليها. بيلتوفر عارضين مبلغ لو حد لقاها. عيل صغير بقى كده غريب لابس طاقية تيمو ماشي طول الحلقة وراها.
بيطلعوا عليه شويه ناس عايزين يقتلوه، فجينكس بتنقذه. فالواد ده طبعا بيحس بقى بالامتنان ليها، فبيفضل ماشي وراها من غير ما هي تعرف. بيظهر بقى ان في اجتماع، واللي المفروض ان هي كانت رئيسة الاجتماع دي كانت المساعدة بتاعت سيليكو، اللي هي كان معاها دراع حديد دي. بتحاول بقى تقول لهم هنعمل ايه، هنرد ازاي، هنرد ولا مش هنرد، هنحارب ولا لا. بيظهر شخصية جديدة بقى اسمها سميتش تقريبا، ومش عارف ايه، شبه تويتش كده عشان بيبقى معفن برضو عامل زي الفار كده. بيظهر بقى بيقول لهم طب واحنا ليه اصلا من البداية نفايت او نعمل خناقة؟ طب ما احنا ممكن ناخد جينيكس اللي هم عايزينها ونديها لهم، ونتجنب كل الصراع اللي احنا هنعمله مع بيلت اوفر ده. في ناس منهم بيتقسموا نصين، ناس بتقول لا احنا ما بنسلمش حد منا، وناس بتقول لا عادي احنا معاها بس نتجنب الحرب. بينتهي بقى الاجتماع الجميل ده كله، بتخش الاوضه بتاعت سيلكو بقى، بتكلم الكرسي، انا مش عارف ليه انت مت، ليه انت عملت ايه، استغفر الله العظيم يا رب، قدر يا وليه قدر، وهيعمل ايه طيب الراجل ايه هيعيش اكتر من عمره. فبتلاقي بقى ان جينكس اصلا في الاوضه جوه قاعده في السقف، فبتنط لها من فوق بقى، فبيتكلموا بقى شويه كلام كده وبتاع. جينكس بقى شافت ان دراعها الحديد مش عارفه تركبه، والدراع باظ وشكلها محتاج دراع تاني وبتاع، بيحصل حوار ما بينهم كده بسيط. يجي لنا بقى من الناحيه التانيه ايه، عم وعم اعمام قبيله الزرع كلها، عم الاسطوره اساطيره المجرات فيكتور، ماي لافلي مان ان ذا. فيكتور طبعا بقى بيجي هنا بعد ما كان اندمج كله مع الهكسا كور، بيبتدي بقى انه يصحى ويخرج. كان جيس بقى قاعد بيبص في الاوراق بتاعته، بيشوف هيعملوا ايه وهينيلوا ايه في اللي هم داخلين عليه وكده. بيلاحظ ان فيكتور خرج من الفقاعه اللي كانت عاملينها بتاعت الهكسا كور دي، بيطلع وبقى جسمه كله اندمج بقى هكسا كور، ما عدا الحته بتاعت وشه دي اللي هي وشه بس هو اللي ما بقاش مندمج معاهم. فبيقوم كده بيقول له حبيبي وصاحبي ومش عارف ايه، وبياخده بالحضن. بيقول له انت شكلك سعان، فبيغطيه. فيكتور بيقول له سعان ايه يا عم، انت مش شايف انا عامل ازاي، ده انا في القلل يا عم الحاج، مين ده اللي سعان صباح الفل، ده انا بقيت حته حديده. فهو بيغطيه بقى. فبيقول له ايه احنا نرجع بقى نبقى مع بعض وبتاع. فيكتور قال له لا انا مش مستحيل ابقى كده تاني، والهكساكور دي حاجه مش حلوه، دي قتلت المساعده بتاعته. وقال له انا خلاص انا ما عدتش هحارب لحاجه، والموضوع خلاص انتهى واللي بينا خلص. فجيس بيقول له لا انت ما ينفعش، انت إيه اللي انت هتعمله ده، هو ايه الشركه كده خلاص في البطيخي اتفضت؟ قال له لا يا عم الحاج ما اتفضتش، بس خلاص كل اللي بينا انتهى، انت مش خدت كرسي في المجلس والدنيا خلصت وبتاع. فيكتور بيسيبه ويمشي يا عم الحاج. بيظهر بقى في الناحيه التانية الرجاله التمام، ايكو والمعلم البروفيسور الكبير العظيم هايمر دانجر. بيظهروا تحت بقى، ايكو الشجرة طبعا اللي هو قعد سنين يبني في المكان بالشجرة وعايشين حواليها عشان الهوا يبقى كويس، عشان طبعا كله عارف ان الهوا في زون ملوث والدنيا خربانة عندهم. فهم عايشين في مكان كده زي فقاعة عاملينها وفيها شجرة. فالشجرة فيها ورقة تقريبا ابتدت تتلوث. فهيروح لهيمر وهيقول له ايه دي، ولازم نعرف ايه قصتها وبتاع. هيمر يقول له بس انا عندي فكرة جامدة جدا، احنا نرجع على المعمل بتاعي ونحاول نحل المشكلة دي هناك. فبس بياخدوا وبيتسحبوا بيخشوا من المواسير كده زي الفيران، طبعا هيمر كله على بعضه سنتي ونص. بياخدوا ويطلعوا على هناك. هيمر كان عامل زي الفار في الحتة دي. فراحوا بيفكوا بقى وبيطلعوا بينط في المعمل. لا مين في المعمل؟ لا جيس اصلا ما بيسيبش المعمل. بصراحة انا ما فهمتش الحتة دي. بعد ما دخلوا المعمل لقوا جيس، فعرض على جيس اللي هي بتاع الكشيرة دي اللي هي ورقة الشجر. بيقول له افحصها لنا وشوف لنا فيها ايه وبتاع وكده. اعتقد يعني فيها تلوث ولا مش عارف فيها ايه بصراحة، ان انا دماغي في البطيخ يعني. انا مش طالع احللك ولا اقول لك حل، انا طالع اقول لك رأيي وايه اللي حصل والدنيا في البطيخي. انا عن نفسي تلات ارباع الحاجات انا مش عارف هي ايه دي، بس كله هنكتشفه مع الحلقات اللي جاية اعتقد يعني. بعد كده بقى بيجي فيكتور وهو ماشي بقى في حواري زون بقى، والدنيا بقى الخربانة تحت والناس المريضة وبتاع. ماشي بقى صعبان عليه الناس. سمع صوت اللي هي تقريبا اللي كانت شغالة معاه اللي ماتت دي بتقول له تعالى هنا. وهوب بيظهر بقى المشهد الناحية التانية، بنلاقي جينيكس قاعدة في الأرض عمالة تعمل في حاجة كده مش عارفين هي بتعملها ايه، بس قاعدة في نفس المكان اللي كانوا بيقعدوا فيه مع فاندر في السيزون الأول. المكان اللي هو كان حانة تقريبا عايشين فيها وبتاع. كانت قاعدة تقريبا كانت بتجهز هدية هناك. يخش عليها مين بقى؟ الرجالة بتاعت بلتوفر بقى. كيتلين والرجاله طبعا بقى بعد ما ايه قال لك احنا لازم ننزل بلتوفر بقى اعمل الحاج ونجيب جينكس في شويه. الكيتلين وفاي بقى. فاي بعد ما انضمت، بعد هي ما كانتش قابله ان هي تنضم للشرطه، بيخش عليها كيتلين وفاي ومجموعه من شرطه بلتوفر بيحاولوا يجيبوها جوه. بس جينكس كانت واقفه فوق. جينكس مش عارف دايما بتحب تبقى قاعده في السقف فوق ليه، فكرها نفسها باتمان. شافت فاي تحت، وجهت المسدس على فاي، ما رضتش تقتلها طبعا اكيد عشان هي حباها لان هي اختها.
مش عايز تقتلها، تتناوش معاهم بس بتقدر تهرب جينكس وبتخرج. بتلاقي مين في وشها؟ بتلاقي سميتش، الفار اللي هو شبه تويتش اللي كنت قايل لكم عليه، اللي قال ان احنا لازم ناخد جينكس ونسلمها لبيلت اوفر. ليه؟ علشان بيلت اوفر ما يحاربوناش وما تحصلش اي معركه وكده. وهوب بوم تخ بيتخانقوا مع بعض. بيظهر مين في اخر الطريق؟ بتظهر المساعده بتاعت سيلكو، الولايه اللي انا مش فاكر اسمها لحد دلوقتي، اللي مش فاكر اسمها كان ايه دي، مش فاكر خالص. بتظهر في اخر الطريق، بتيجي جينكس تروح شايله الهديه اللي معاها، تروح هتفها من فوق. هوب بوم زربخ تنزل تطلع. كانت بتعمل لها دراع جديد غير دراعها اللي باظ. دراع بقى جينكس هي اللي عاملاه مجنون بقى، كل بنيه بتديها بيتغير وبيطلع بقى زي حظ كده. بتضرب 3 حاجات يطلع لك هوب، بتركب الدراع بيدعمشوا الدنيا. اعتقد سميتشل ده مات في الفايت دي. الفار ده اعتقد ان هو راح الاولى اللي في الفايت دي ومات اعتقد يعني. وبتخلص الفايت وبيظهر ان العيال الصغير اللي جينكس انقذته ده، مش عارفه واحد ولا واحده معاها لسه. وبيجي بقى على عم وعم عمام القبيله كلها فيكتور الاسطوره، بيخش مكان كده بيتلم على فيكتور الناس اللي عايشين تحت في المكان ده، عايزين يسرقوه او ياخدوا الحاجه اللي معاه. فيكتور بيقرب لواحد منهم، بيلاقي ان هو عيني قحطان وعنده مرض وجلده بايظ والدنيا خربانه. فهو اول ما بيشوف فيكتور من قريب بيلاقي شكله غريب، بيسيب السلاح بتاعه وبيسكت كده وبتاع. فيكتور بيقرب له، بيمدله ايده، هوب، وحدث ما ليس في الحسبان. فيكتور شفاه من الامراض اللي كانت عنده، الجلديه اللي كانت عنده، وبقى تقريبا هيكسا كور بقت هي مكانها، واتشفى وبقى كويس. فكل الناس طبعا شافت الموقف، ايه ده بيشفي وبتاع. اوب راح كلهم نازلين له على الارض وقالوا له مولاي اني ببابك، استغفر الله العظيم يا رب، أنا مش عارف انا بقول ايه. اقطع الحته دي ما تحطهاش، ده كفر والحاد. كل اخر حلقه سينجد وقاعد في المختبر بتاعه تقريبا بيحط قلب فاندر في الكائن اللي هو شبه الولف اللي هو لقاه ده، تقريبا بيبتدي بقى يخترع وورويك. بتبتدي الحلقة التالتة بقى بكيتلين وهي بتشوف أسرار العيلة بقى. اتضح ان هما بيستخدموا غاز اخضر كده، مش عارف هو ده كيميتيك ولا ده تلوث ولا ايه، وبيلبسوا قناع في وشهم عشان يقدروا يغزوا المكان اللي هما داخلين منه ده. فبيبدأوا بقى كيتلين والرجالة بتوعها بيخشوا بقى في مكان كده زي المجاري، بيلاقوا راجل تحت بيقولوا له هو انت من رجالة سميتشر؟ قال لهم لا انا كنت. سميتشر راح الاولى اللي والدنيا راحت البطيخي وكله في البتنجالي. قعدوا يسألوه بقى شوية أسئلة عن جينكس وكده وجاوبهم، الموضوع خلص. بنخش بقى الناحية التانية على أمبيسا، الشامب الكرنج اللي لسه نازل في ليج، وهي قاعدة مع ساحرة غريبة كده. أنا في حاجات مش فاهمها كده، والساحرة دي أنا أول مرة أشوفها عموما. فبتكلمها وبتقول لها على حاجات اعتقد ان هم ما اتفقوش في الكلام. فالساحره دي هوب بوم طخ بتروح عامله سحر مكلبشه انبيسا والحارس بتاعها، ولا ما اعرفش ابنها اللي قاعد جنبيها. هوب ضم الدعمشه بتشتغل بيدكوا في بعض. هوب تروح انبيسا فكه وتروح نكتها بالخنجر، تقول لها لا محدش يخش يديني في قلتي، اديك في قلتك تديني في قلتي. هوب انبيسا بتموتها، اعتقد ان هي ماتت. بيجي بقى الحارس اللي معاها بيقول لها انبيسا احنا لازم ندخل لين ولا مش عارف اسمها ايه بنتها دي في الحوار. قالت له لا مش عايز ادخل بنتي في الحرب دي ومش عارف ايه، تقريبا خايف على بنتها. بقى يا جدعان. بتخش بقى انبيسا على الراجل اللي في المجلس اللي هو تقريبا اتشل ده، ولا ايه ابو شعر اصفر ده، معرفش هو دنيته ايه ولا دي علاقتها بيه ايه اصلا ولا اي حاجه. انا حاسس ان انا في البطيخي اللي هو بتفرج، بس انا مش عارف ايه اللي بيحصل. تخش له جوه بيبقى بياخد جلسه مساج بتطرد البت اللي شبه اكساي اللي كانت عنده جوه. وبتخش بقى تتكلم معاه بقى عن اللي هيحصل وهم عايزين يعملوا ايه، عايزين يحاربوا ومش عارف ايه وبتاع، وهنعمل كذا وكذا وكذا. وبتقول له عايزين نعمل اجتماع والحوارات دي. فهو بيقول لها ما انت مش عارف بنتك ايه، راحت قفشته قالت له مالكش دعوه ببنتي وما تتكلمش عن عيلتي، الشرف اهم من الخرف. بس بتيجي بقى لقطة بنت أمبيسا مرة واحدة كده، الوردة اللي كانت مش عارف معاها ولا ايه، جه عليها سحر زي السحر، نفس السحر اللي الولية استخدمته وهي بتفايت أمبيسا. جه طلع خد بنتها واختفى. راحت فين او ده حصل ازاي لسه مش عارفين. اعتقد في الحلقات الجاية هنعرف كل الحاجات دي. حتة بقى من اغرب الحتت بتيجي بيخشوا المركز الهكسة، اهو ايكو وجيس وهيمر دينجر بيخشوا تحت، بيلاقوا ان في خلل الهكستيك والهكس كور مع بعض، وبيحصل شوية دعمشة كده بتوقف كل حاجة شغالة بالهكستيك للحظات وبترجع تاني. حاجات غريبة كده بتحصل انا مش فاهمها. انا دماغي مش بتوصل لليفلات دي، انا دماغي اقل من كده بكتير. انا عايز حاجة في مستوى ذكائي اتكلم عنها. انا بجد في حاجات كتير اوي مش فاهمها، واعتقد ان انا هفهمها في الحلقات الجاية او مش هفهمها مش مشكلة. بس انا عاجبني اللي بيحصل. بيكمل تحت بقى طبعا كيتلين فاي والرجاله اللي معاها بيقابلوا مين تحت في المجاري، بيقابلوا جينيكس والمساعده بتاعت سيلكو اللي انا مش فاكر اسمها.
بيقابلوها وبيحصل فايت تحت ودعمشه وهات وخد، ودي بتضرب دي، وده بينط على ده، وده بيفرقع ده، وده بيشقلب في السما. هوب، فاي بتمسك جينكس بالكلفتة تحتيها وبترفع ايديها. الواد الصغير اللي بيحاول يحمي جينكس من اول ما بدأت السيزون ده جه وقف قدامها وحط المسدس في وش فاي، وقال لها لو ما سبتيش جينكس انا هقتلك. هوب، كيتلين بتقوم ضاربه المسدس من بعيد بتوجه القناصه بتاعتها في اتجاه جينكس. فاي بتقف قدامها بتقول لها لا، في عيل صغير هناك، فاش من امتى بنعمل كده؟ كيتلين قالت لها ابعدي بدل ما تيجي فيك انت ولوشك انت في الطريق. وهوب بتوجه القناصه في وشها. فاي بتستغرب، هي كيتلين اتجننت ولا ايه؟ ده في عيل صغير هناك. هوب بتروح جايه المساعده بتاعه سيليكو، بتروح شده بتاعه كده، هوب بوم، بتحصل فيضان، كله بيطير وبتاع. جينكس بتقول لها لا ابوي، كله بيطير وبيطلع مفرقعات من تحت الارض تطلع في مدينه بيلت اوفر كلها، بوم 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 بوم، دعمشه وخراب في المنطقه كلها يا عم الحاج، محدش عارف. بتيجي مع ما بيخلص الدعمشه دي، بيجي فاي وكيتلين بيجوا مع بعض بيتكلموا. فاي بتقول لها انت جرالك ايه؟ ده كان في عيل صغير، انت بجد كنت عايز تضربي وفي عيل صغير؟ افرضي مسيتي وجت في العيل ومات، انت بتقولي ايه؟ بتاع راحت كيتلين ما بتسمعلهاش، خدت بندقيتها ولفت وراحت تطلع من على السلم. فاي راحت تمسكها بتقول لها انت ايه اللي انت عملتيه؟ ادت لفاي بظهر البندقيه كده ببطنها، قالت لها غوري يا وليه من هنا، انا ماشيه ومش هشتغل معاكي تاني. بيظهر بقى ان في خطاب في الاخر امبيسا بتقوله بمساعده الراجل اللي هو تقريبا اخر اعضاء المجلس ده اللي هو اتشل ده. وبتتكلم تتكلم جت في الاخر بقى قالت ايه؟ قالت احنا هنعين كيتلين الكوماندر اللي هتسوق الحرب ضد زون. وكله بقى قال لك ايه في الاخر؟ شينزو ساساجيو، وراحوا حاطين ايديهم على قلبهم زي المعلم ايروين سميث والرجاله الجميله من اتاك اون تايتن، حبايبنا واعمام المجره. بنخش بقى على اخر حاجه في الحلقه، وطبيعي زي كل حلقه سينجت بيظهر مع الاختراع بتاعه، واخيرا بيظهر الجسم الكامل لورويك. اعتقد ان هو فنش وخلاص وعمل وورويك وحط جواه قلب فاندر. معرفش بقى هو هيبقى فاندر وورويك ولا هو ايه الهدف من الاختراع ده، لسه مش عارفين اي حاجة. هنعرف بقى في الثلاث حلقات الجايين، لسه الاسبوع الجاي انتظرونا مع تحليل ابو الزرع في القرع. لا مش حلوة. تحليل ابو الزرع في الزرع، لا برضو مش حلوة. سلسلة فيديوهات تحليل، لا مش عارف اسمي السلسله دي ايه. المهم لو عجبكم السلسله دي قولوا لي تحت نسميها ايه ونكمل فيها ولا لا، وهل نخش في حاجه تاني غير اركين ولا نكمل زي ما احنا؟ الله اعلم، لسه هنشوف الاولى اللي مخبلنا ايه. بس لو عجبتكم قولوا لي ونسميها ايه، ما تشوف الدنيا فيها ايه. متنسوش الكومنت، اللايك، ده كل ده بيدعمنا. واهم حاجه هتلاقي لينكات الدعم كلها موجوده في فودافون كاش، في نيستا باي، في باي بال دونيت، في الاستريم. ممكن اي طريقه تدعمنا بيها عشان نكمل نعمل فيديوهات ونكمل نقدم الكونتنت اللي احنا بنعمله ده. وكان الله في العون. اكس سيرف بيقول لك ممكن تقول اسامي الشامبيونات اللي قدامنا. ياسو العربجي، كوركي، مراتي، كين. مش مين مراتك؟ زيرة لا كده. مش مراتي، لا انا غلطت، لا مؤاخذه. بقول لك ايه، تعالى انت. The old wounds heal. They are reminders